السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم وليد من قناة بيكسل بي جي. فيديو اليوم إن شاء الله سيكون شرح للفيديو السابق لتعديل السيت اب جيمنج مخصص للهاتف للعب به لعبة بابجي نيو سيت أو أبيكس ليجند موبايل وجميع الألعاب التي أنت تريد. الطريقة أكيد حنجربها عبر الكنترول مثل الكونسول، والطريقة عبر الكيبورد ماوس شبيهة للحاسوب، وأكيد مع الشرح لجميع الأجهزة المستخدمة والأدوات مع طريقة تعديل الريزولوشن في شاشة الهاتف لتناسب شاشة التلفاز عبر نقلها بالمحولة. لذا لا تنسوا دعمنا في القناة، مشاهدة ممتعة ونبتدي مع الفيديو. اوكي، بداية نبتدي مع المعدات الأساسية، وأول شيء وهو الهاتف نفسه. أكيد هنا سوف نستخدم في التجربة بلاك شارك 4 لقوة معالجه الذي يحتويه وهو سنايب دراجون 870 لتجربة قوية مع رفع ريزولوشن قوي إلى 2K. والمعدات الأساسية نبتدي بها. ومع المعدات الأساسية التي تحتاجها وهي محولة الفيكشن. هنا يا صديقي عملت على هذه المحولة فيديو شامل وشرح كامل لهذه المحولة. أقصى حد لهذه المحولة التي عندي حاليا وهي 4K إلى 30 هرتز، لذا استخدمت 2K لأنها تدعم 2K مع 60 هرتز لكي تعطينا فريمات أفضل أكيد ونرى اللعبة جيدا. لذا سوف نحول الريزولوشن للهاتف إلى 2K كحد أقصى كي تساعدنا مع هذه المحولة. وهنا نستخدم محولة الكيبورد والماوس نستطيع اللعب بها لعبة بابجي نيو سيت. استخدمت هذه المحولة لتميزها بالمختلف الفيوتشرز والأوبشن الجيدة التي تساعدك في اللعب، والأساسي وهو أنها تحتوي على الوضع ديريكت بلاي أو فلاش بلاي لكي نستطيع تجربتها مع لعبة بابجي نيو سيت، لأن لعبة بابجي نيو سيت لا تدعم الوضع الكلاسيكي، تحتاج أكيد مع الأجهزة التي تدعم الوضع الديريكت بلاي، لذا نستخدم محولة الفلاي دي جي كيو 1. أما معدات الكنترول أو معدات التحكم، هنا سوف نستخدم كيبورد من شركة جيمسير الذي هو الجيمسير V2. عملت عليه فيديو سابقا، تجد الشرح في أسفل الفيديو صديقي. الكيبورد يحتوي على فأرة هو أيضا، لكن هنا يا صديقي أنا لن أستخدم الفأرة التي موجودة بالكيبورد، بل سوف أستخدم فأرة من نفس الشركة التي هي الجيمسير GM300. فأرة قوية تمتاز بعدة ميزات أفضل أكيد من الفأرة التي تكون مع الكيبورد. هنا من ناحية أدوات التحكم تستطيع أن تستخدم أي كيبورد أو فأرة عندك أنت حاليا. وأخيرا لتجربة مثل الكونسول سوف نستخدم يد الأبيكس 2 من شركة فلاي دي جي، أكيد بدون وصف أقوى يد حاليا أنا استخدمتها لاحتوائها على جيروسكوب وعدة ميزات قوية. لذا يا صديقي سوف نجرب حتى يد الأبيكس 2 مع التجربة، لذا ننطلق. والآن نبتدي مع شرح تركيب السيت اب. أكيد الهاتف سوف تربطه مع محولة انفكشن. هنا في المحولة يا صديقي ربطت ال HDMI مع التلفاز. عندك منفذ الصوتية أكيد في حال كان عندك منافذ صوت أو تستخدمها. هنا عندك منفذ الشحن تايب سي. عندك هنا منفذ ال USB عملته للفأرة، لاستخدام الفأرة في الأندرويد على أنها فأرة عادية كما هو موضح عندكم هنا، كما ترى أنها فأرة عادية لكي أسهل عملية التاتش بدون استخدام الهاتف. عندك في المنفذ الثاني استخدمت هنا محولة الكيبورد والماوس التي هي الفلاي جي كيو 1 لاستخدام الكيبورد والماوس. هنا عندك مستقبل الكيبورد الذي هو هذا، وعندك ثانيا وهي مستقبل الفأرة التي هي GM300. هذا هو تركيب السيت اب اللي عملته مع الكائن الجميل. وهنا للفهم جيد يا صديقي انظر من زاوية أخرى، فشاشة الهاتف بأسبيكت ريشن مختلف عن أسبيكت ريشن الخاص بشاشة التلفاز، لهذا ترى هذا الشريطان الأسود في الأعلى وفي الأسفل. بعض الشاشات ممكن تعدلهم، تذهب إلى السيتينغ الخاصة بالتلفاز وتذهب إلى منطقة البيكتشر الصور، وأنت تغيرها وتزيد من حجم الشاشة لكي تصبح مملوءة كلها هكذا. كما ترى فإن اللاعب يظهر طويل جدا، حتى مربع الصورة يظهر مثل المستطيل للأعلى. هذا ليس حل يا صديقي. والطريقة الصحيحة لتعديل أبعاد الهاتف وهي تغيير الريزولوشن بحد ذاتها الخاصة بالأندرويد. هنا يا صديقي طريقة تغيير الريزولوشن كما أخبرتكم سابقا حتكون عبر الحاسوب أو عبر الهاتف نفسه عبر الويرلس ديبيجينج لأصحاب الأندرويد 11 فما فوق الذي عندهم الأوبشن الخاصة بالويرلس ديبيجينج. يا صديقي كبداية سوف تحمل أنت برنامج الريزولوشن شينجر، تجده في متجر الجوجل بلاي. أكيد سوف تجد جميع الروابط في أسفل الفيديو يا صديقي. طريقة عادي تحمله من جوجل بلاي، متجر جوجل بلاي. أنت الشيء اللي تحتاجه لما تدخل البرنامج سوف يعطيك رسالة كما هو موضح عندك في جهة اليمين، وهو طلب إعطاء أمر من جهاز خارجي. الأمر أكيد تحتاج نقل الأمر عبر جهاز خارجي سواء كان حاسوب أو سواء بالويرلس ديبيجينج. هنا صديقي الأمر هو الذي هنا في الأسفل ADB Shell. أنت لا تحتاج ADB Shell لأنك سوف تدخلها، سوف تحتاج من PM Grand
وتقدم. هنا حتعمل له كابي، أنت هذا تعمل له كابي. الآن أنت تحتاج إلى البرنامج الذي يدفع الأوامر لجهازك عبر الويرلس ديبينج. البرنامج هنا سوف نستخدم هذا البرنامج الذي اسمه حتى الآن لم أعرف كيف ينطق. المهم تجده في أسفل الفيديو طريقة التحميل، لأن هذه النسخة البرو، لأن النسخة المجانية لن يكون فيها طريقة الويرلس ديبينج، سوف تكون فيها فقط عبر اليو اس بي. يا صديقي تحتاج الآن إلى تسجيل البرنامج على الويرلس ديبينج الخاص بهاتفك. طريقة التسجيل يا صديقي تذهب إلى السيتينج الخاص بهاتفك، أنت تبحث على منطقة الويرلس ديبينج التي عندك في منطقة الديفلوبر. أنا عندي هنا في الديفلوبر اوبشن، هنا سوف تجد الويرلس ديبينج، سوف تشغلها. لكن يا صديقي الويرلس ديبينج لا يشتغل بدون تفعيل اليو اس بي ديبينج، هذه نقطة مهمة لكي الجميع يفهمها. الآن سوف ندخل إلى الويرلس ديبينج. كما تقرأ في الويرلس ديبينج البرنامج غير مسجل بعد، نحتاج إلى تسجيل البرنامج. الآن سوف ندخل إلى البيرنج ديفايس with pairing كود، والآن نشغل البرنامج على واجهة خارجية كما ترى، يعني البرنامج يكون في الأعلى، لأنك لو تخرج وتدخل الكود يتبدل، نحتاج إلى البقاء في هذه الصفحة. الآن نذهب إلى المنطقة هذه ونذهب إلى بيرنج. هنا صديقي سوف تعطيه نفس المعلومات التي ظهرت هنا في أسفل، مثل الاي بي عندك ينتهي ب 12، هنا 1 نقطة وهنا 112. لاحظوا جيدا لا تخطئ في الأرقام، خطأ واحد لن يعمل معك. البورت يا صديقي، البورت عملناه نفس البورت الذي يكون أمام الاي بي بنقطتان. الآن يبقى الكود الكبير الذي هو واضح 08 4 9 0 2. الآن تضغط على بينينج. كما ترى البرنامج لقد تسجل هنا. لما يتسجل البرنامج يا صديقي تحتاج إلى ربط البرنامج عبر الواي فاي. أكيد سوف تكتب الاي بي المختلف الذي سوف يكون هذا نفس الاي بي، لكن البورت سوف يكون مختلف كالعادة. لاحظوا جيدا مثلي أنا عندي 0، لو تركت 0 سوف أخطئ. في البورت هنا تكتب 3. والآن نضغط على كونكت. كما ترى لقد ارتبط البرنامج مع الهاتف تاعي. والآن بعد ارتباط البرنامج بالهاتف عبر الويرلس ديبينج يا صديقي، هنا سوف نقوم بإضافة الأمر. تأكد فقط أن الجهاز مرتبط بالاي بي. لما تجد هكذا الاي بي مكتوب يعني الجهاز مرتبط. تذهب إلى منطقة إضافة الأوامر، هنا سوف نضغط على باست، نضع الأمر السابق. والأمر هنا لا تكتب العادي بشل لأنك أصلا أنت في الشل، تحتاج فقط من بي ام جرانت وتقدم. وهنا نكتب عنوان الأمر، سوف نكتب فقط resolution change اللي هي RC هكذا. نضغط على سيف. الآن يا صديقي سوف نعود إلى برنامج تحويل الريزولوشن لكي تتأكد. كما ترى فهو ما زال لم نعطيه الأمر. لما تضغط على تشيك لن يجد الأمر. سوف نعود إلى البرنامج. الآن بعد ربطنا سوف نعطيه الأمر آتي. لما نضغط عليه لقد أعطيناه الأمر. نعود إلى البرنامج. البرنامج اشتغل يا صديقي. وهنا في البرنامج الطريقة أكيد سهلة، فقط تحول الريزولوشن التي أنت تساعدك في الهاتف. مثل إحنا سوف نعملها على 2K، لكن أنت لو كان هاتفك أكيد مثل ما نقول إحنا مش قوي لديك الضرر اللي تعمل له 2K، أعملها فقط 1080، أي مثل ما نقول إحنا فول HD عادية، التي هي 1920 هكذا. تترك العرض أكيد حيكون 1080 والطول هو الذي تغيره، وتضغط على أبلي. والآن كونفيرم. كما ترى فإن الريزولوشن اختلفت وظهرت هنا شريطان أسودان. كما ترى الآن أصبح نفس الأسبيكريشن الخاص بشاشة التلفاز، بحيث لما تضع المحولة أو نقل الصورة سوف الصورة تنقل لك كاملة بالأبعاد الحقيقية مع الريزولوشن الكامل. لكن إحنا يا صديقي سوف نغير الريزولوشن من العادية إلى الأكبر التي هي 2K. هذه هي الريزولوشن 2K بالنسبة لي. ونزيد نقص من دانسيتي بالنسبة لي، ضم 300 تساعدني أفضل. والآن أبلي. كما ترى أصبح كل شيء صغير جدا. أنا بالنسبة لي هذه هي الريزولوشن اللي تساعدني أنا في 2K ونقلها عبر المحولة. لذا سوف نضع الهاتف مع المحولة، ولما تنتهي من العملية أكيد سوف تعيد إعادة USB debugging لكي يستطيع البرنامج عمل التحويلات. هنا ما عليك فقط لما تريد العودة إلى الريزولوشن الخاصة بك تضغط على ريست وتعود الريزولوشن الخاصة بهاتفك، وإن شاء الله تكون استفدت من الطريقة.
وكبداية ستكون مع لعبة PUBG New State عبر الكيبورد والماوس ونقلها على الشاشة. وأول شيء وهو تعديل الأزرار الخاصة ببرنامج محاكاة اللمس الذي أستخدمه حاليا وهو FlyDigi ليناسب إعدادات الأزرار التي في اللعبة. أكيد المرة الأولى لما تلعب بالكيبورد والماوس لأول وحدة لن تكون معتاد عليها، سوف تأتيك صعبة، لكن مع الاعتياد أكيد تسهل عليك. أما سياق السيارات فأكيد حتى هي تحتاج إلى تعديل لكي يناسب الكيبورد والماوس في اللعبة. والآن تجربة الكنترولر أبيكس 2 عملت عليه أيضا فيديو منفصل. أنا بالنسبة لي جاتني الكنترول أفضل لأن استخدامها للجيروسكوب حيسهل علي لأني أنا لاعب جيروسكوب. والسياق هنا في السيارات عندك عدة ميزات باليد لما تكون مدعومة بالجيروسكوب. كما ترى صديقي تستطيع قيادة السيارة فقط باستخدام الجيروسكوب. أكيد هذه التعديلات تحتاج أنت وضعها في البرنامج لتستطيع استخدام هذه الميزات التي تراها حاليا. والآن مقطع جيم بلاي للعبة PUBG New State بطريقة اللعب شبيهة بالكمبيوتر بالكيبورد والماوس على شاشة التلفاز. تفقد علامتي. هيا بنا. بحاجة للسلاح. Attack my mark. Attack my mark. وهنا تجربة بالكنترولر شبيهة للكونسول مع تيم داد ماتش في لعبة PUBG New State. والآن تجربة لعبة أبيكس ليجند موبايل في تيم داد ماتش تجربة خفيفة مع الكيبورد والماوس. Go bamboozle. I'm down. Reloading. Gas trap deployed. Faster, faster, faster. Independent trap deployed. Here's punishment. It's go time. Charging shields. It's go time. Reloading. Taking a moment to recharge my shields. وإلى هنا نصل إلى نهاية الفيديو مع تجربتنا عبر السيت اب المخصص للهاتف عبر تجربة مثل الكونسول بالكنترولر أو تجربة مثل الحاسوب بالكيبورد والماوس مع مختلف الألعاب. اليوم استغلينا لعبتان PUBG New State و Apex Legends موبايل التي حاليا أظن غير موجودة في الحاسوب. إذا صديقي النقطة اللي أريد توضيحها في لعبة PUBG New State. PUBG New State تحتاج إلى إيقاف USB debugging. إيقاف USB debugging يؤدي إلى توقف البرامج محاكاة اللمس التي تعمل عبر الوضع الكلاسيكي بالتفعيل. هذا يؤثر على الهواتف ذات المعالجات ميديا تك. الهواتف ذات المعالجات ميديا تك يا صديقي لا تشتغل أي جهاز خارجي مع لعبة PUBG New State. أما الهواتف المدعومة بمعالجة سنايب دراجون إكزينوس كينين ليس عندها مشكلة في لعبة PUBG New State لأنها يستطيع التحويل إلى الوضع الديركت بلاي واللعب بدون مشاكل. للفهم كلا من الوضعين الكلاسيكي والوضع الديركت بلاي صديقي تجد فيديو مفصل يشرح لك هنا. وللفهم الذي أقصده حاليا مع لعبة PUBG New State تجد في أسفل يا صديقي في صندوق الشرح شرح للعبة PUBG New State رابط يأخذك إلى فيديو مخصص لماذا لا تعمل مع الوضع الكلاسيكي. لذا يا صديقي
ان شاء الله تكون استفدتم من طريقه تغيير الريزولوشن للهاتف لكي تصبح كل حواف الشاشه مملوءه والابعاد حقيقيه عبر نقلها بالمحوله. ان شاء الله تكون عجبتكم تجربه اليوم. كان معكم وليد من قناه بيكسل بي جي. نراكم ان شاء الله في فيديو اخر، معلومات جديده وافكار عجيبه اخرى. بيس.